صباح الخير عليكم. جيت لاس دوكفي نشوف اش كاين فيها. يلا البنات نديرو دراج جميع. يلا كاين البنات لي بينوار هكا دايرين بتيت زوينين. كاين غير هاد اللون ان سول كولور كيديروا 10.90 البنات بلي طاي ديالهم. اللي تتفرست كبصه بحال شكل البيدون البنات. هاد الفيديو سخا تو ميلونجي. انا سا ديبون اش لقيت في هاد المغازا. كاين بليزيور كولور روج بلو لي طاي باغاي. كاينين لي طاي باغاي البنات. اش كاين فيهم الالوانات اللي كاينين فيهم تيديروا 10 يورو. كاين دي كولون 5 سخانه البنات. هادو لي كولون اللي سخان من الداخل تيديروا 3 يورو. هادو الشكل تيكونوا مصوفين من الداخل 3 يورو البنات. كاين لي غري بلو نوار. كاين لا مارك بيما ديال لي فوت ديال الكره البنات ديال هادو نفس 1 يورو. كاين لو روج كاين لو روج وكاين لي طاي البنات. كاين طاي 1 طاي 2 كاين البلو كاين حتى لو نوار هكا فيهم. سا ديبون الكولور اللي شنو باغي الانسان فيهم. البنات كاين لي صاك هكا. هادو الثمن ديالهم لكن سا ديبون لي موديل. كاين هاد كاين هاد الشكل هكا سي دي صاك دي مارك البنات. ولكن هاد الكرتونه راه كاين بليزيور صاك مخلط. فوالا انا كفكره اش كاين في المغازا. وكاينين هاد الشكلات البنات هكا. فوالا الثمن ديالهم شميت 100 يورو. وكاين هادو البنات. هادو راه 19 صاك في قلب صاك البنات. هادو واحد في قلب واحد تيتباعوا هكا مجموعين. هذا كيتم محلول في الماغو. واش علاش وريتو لكم. اما هانتوما راهم هكا مسكوتشين يعني تيمشيو مع بعضياتهم صاك في قلب صاك. هنا يكون ابخي في الفو البنات كاين بليزيور صاك مخلطين. كاين دي شوسات البنات 2 يورو 2 يورو 49 سنتيا. كاين الوان الشكل البنات فيهم سا ديبون. كاين دي كولون كمسا بحال هكا البنات 1 يورو. كاينين البنات هادو غلاط. هادو الشكلات وحدين اخرين حتى هادو غلاط. هادو فيهم ان طون صافي امبلي. وكاينين سامبل بحال هكا 1 يورو. كاينين حتى لي فلوفا. هادو اللي كنت نوريكم قبيله كانوا غلاط شويه. وهادو الرقاق كاع. فوالا هكا دايرين البنات. هادو بحالهم بحال اللحم كنا. كاين ابخي كاين لي نوار كاين لي كولور اللي بغيتو تيديروا 2 يورو 90 9 باردون 2 يورو 99. الناس كاين بليزيور صاك. فوالا اي باش تشوفوا باسكو كاين نورم دي شوز. كاين هادو كاين هادو كاين هادو الاسمده تنوريها لكم البنات باش تشوفوا اش كاين. هاد المخده البنات اسمده راه كاينه ولكن فيهم الشكل مديرين منه الثمن غير هما. كاين بليزيور موديل. كاين هكا فوالا كاين بليزيور. كاين دايرين كاينين هكا طوال. سا ديبون البنات كل واحد واش تيستعمل. فوالا هاد لي صاك راه وريتهم لكم. شوفوا هاد الموديل ها هو محلول نوريه لكم حتى هو راه 3 يورو. انا البنات اي كلكا ما بغاتش تخرج ليا حسبت ليا. فوالا فيه البينات فيه الجديات من هنا. وعندي حتى السميطات ديالو. السميطات ديالو كاين بليزيور كولور البنات فيهم بليزيور كولور. دي لون بور غارسون
et hommes pareil. À partir de l'âge de 14 ans البنات كاين شوف لوين فيهم كاين نوار كاين روج كاين بليزيور موديل كاين عاوتاني هاد الشكالات هكا انا عارفه ماشي وقتهم ولكن فرانشمون بور لو بري ديالهم سي انتريسون بور هاد الساعه الثمن ديالهم جد مناسب في هاد الساعه. هادو هما البنات وهاد الشكالات اللي كاينين كاين حتى هكا اللي عندهم لي فولور ديالهم هكا من اللور اللي عندهم هكا كاين بليزيور موديل البنات فيهم. الثمن ديالهم هو هذا او لي كولور اللي فيهم هو هذا. راه كاينين بلان حتى في هاد الجهه البنات كاينين بلان بحال هكا البنات عاوتاني ام اي غارسون سا ديبون لاج ديال الوليد لكن لاج اس c'est-à-dire 14 ans يقدر يديروا لكن كبير سي نورمال. كاين الوليدات تبارك الله ما شاء الله تيكونوا فاخرين. لي كولور اللي فيهم نقول لكم البنات سامعكم سي مكتوب تنفضل نوريه لكم ديريكت. كاين دي تيشيرت كامسا لكن فيهم غير ان سول كولور فيهم غير هاد الخضر هذا ما كفيفش اللون البنات هذا هما هادو. كاين هاد الماسك هكا ديال الشعر البنات ديال كاراتين ديال الشعر ان كريم لا البنات لي ساك دو رونجمون. لكن كاين البنات كاين بليزيور طاي كاين طاي ام كاين طاي ال فوالا نوريكم فوالا لي مونسيون اللي فيهم وهما هادو. كاين بليزيور طاي سا ديبون لا طاي اللي بغيتو شحال كيلو غادي ديروا فيها سا ديبون البنات. البنات لو بري سي نورمال ها هو كاين كفكرة تعرفوا شنو كاين. كاين دي بارفان كاين البنات بارفان سا سي اوم كفكرة كاين البنات في المغازا تدير 9 اورو. كاين عاوتاني هاد لا مارك هادي اي سي ميلونجي لي بارفان هنا البنات كاينه اوم فام كاين هادي البنات على هادي زوينه انا يسي جبتها دابا عجبتني ريحتها اي تري مينيون هادي عجبتني الريحه ديالها بزاف هاد البارفان. كاينه هاد ان فيت كاين هادي انا اسيت هاد مبقيتش عاقله شكون فيها اسيت هادي زوينه الريحه ديالها هادي جو سي با. كاين لا فورم دو كور البنات كاينه في هكا في لو روج كاينه في الدوري وكاين حتى هكا لا فورم ديال الصباط الطالون على سا ديبون اين هي اللي تعجبكم البنات. شنو كاين في المغازا لو بري كاين دي كاسك شنو موريتش كاين هكا كاين بساتن هكا كاين داتر ديال لو سولاي هكا دايرين البنات. كاين هاد الشكالات هكا البنات 49 سنتيم شوف المكياج 49 سنتيم. كاين صا مكياج محلول باش نوريكم كاين صا كاين هذا كاين هذا الريسيل كاين بليزيور مكياج هنا بليزيور تريك لي فيه كاينين هادو كاين هذا Et il y en aura d'autres encore après tout à l'heure. J'ai plein d'autres modèles. Même ça, le bonnet. Je vais ici. Il y a plusieurs choses ici.
كاين هاد البتيت ديال القهوه ساباسون ميكرون هادي فيها كافي ايطاليان كتدوز في الميكروند. البري ديالها سي 2 اورو كتدوز في الميكروند فوق عافيه في الميكروند تدوز. سا ديبون البنات علاش تتقلبوا ياتو دون المغازان. كاين هاد الشكالات ديال الفوت كاين بليزيور كولور فيهم. كاين لي ديمي مانش كاين بالكمام حتى لتحت بليزيور موديل فيهم البنات. كاين ديمي مانش كاين بلاش سا ديبون. كاين هكا فيجان توت لي كولور. ها البري ديالهم 9 اورو ليسي 9 اورو. يا دي بالون دو فوت نديرو جالي كيف البنات. هاد السيدي اللي كنوريكم نديرو جالي كاين دي كلاص. كتبقاو البنات اش كتقلبو فيها. Tout ça, c'est 40 centimes, c'est ça 49 centimes, c'est ça. Il y a des t-shirts. Voilà, اش كاين هنا كامل البنات. دي شال ici. Voilà les couleurs اللي كاينه عندهم فيهم تيديروا 3 اورو. يا دي شال تيديروا 3 اورو، يا دي شال تيديروا 4 اورو. سا ديبون دي موديل. هنايا البنات هادشي ها كامله اللي وريتكم سي 3 اورو 3 اورو يكل. هنا البنات هاد المجموعات ديال الكاسرونات 3. لي بري البنات ديال لي كاسرون هو هذا. كاينين محلولين باش نوريكم. فوالا هو هذا كفكره اش كاين في المغازه البنات. لي مارميت البنات هكا الكوامل كاينين 6 الكاميلات كل وحده ولا طاي ديالها البنات. كل وحده ولا طاي ديالها تيجي بري ديالها باش هكا. المجموعه ديال لي بري ديال 6 البنات. الثمن ديال 6 البياس البنات هكا الكوامل كاينين 6 الكاميلات كل وحده ولا طاي ديالها البنات. كل وحده ولا طاي ديالها تيجي بري ديالها باش هكا. المجموعه ديال لي بري ديال 6 البنات. الثمن ديال 6 البياس. هذا الشكل ديال الكافيتير ديال القهوه. تفضل. كاين هذا البنات فيه الكاس فيه. كاين هاد لا مارك ديكود بالكاس بهذيك باش دير باش تطحنوا الكفته بكلشي كومبليت ديالو. هذا البنات لو بري هو هذا ديالو. فيه الكاس باش تنصيبوا العصير، فيه طحني الكفته باش فوالا المجموعه كامله ديالو هي هاد هكا تيكون. الفاليزات كل حاجه الثمن ديالها. هادو هما هادو 54 كلك 90. كاينين هادو هما بنات يبانوا لكم كاملين. كفكره البنات عطيتكم باش كاين في دي كوتو 1,59 la pièce. Il y a des cuillères et couteaux en fourchette. Il y en a 16 pièces. Ça m'intéresse. اش كاين في المغازات هادو سي باغ 3 البنات. 3 كويير 3 فورشيت 3 كوتو. الثمن ديالهم 2,99 €.
كاين دي شيز بيبي السانتور ديالها البري ديالها هو هذا. كاين غير لا كولور مارون اون بوا. كاين دي بغا بلا هكا البنات. فوالا كفكره اش كاين في المغازه البنات. كاين دي دغا بلا بيضاء سامبل، كاين دي دغا افيك لي ديسان، كاين هادو كوفرت كبسه هما هادو البنات. كاين دي تابي ديال الباب بحال هكا وسا ديبون ولا الجرده ولا كل واحد كيفاش تيستعملهم. من هنا داخل برا ديال الوي تحت ديالهم. البري راه تيبان لكم البنات. كاين هاد الشباكي هكا ديال سال دو بان ولا فين ما بغيتو تحطوهم بور لونجمون. لا كروند البنات 4,99€. لا موين ديالهم هكا 3,99€. نتمنى البنات يكونوا باينين لكم. السعر البنات 2,99€. فيهم بليزيور موديل البنات اي بليزيور تاي اي بليزيور بري. فوالا كاين دي باسكيت هكا البنات دايرين. كاين غوز، كاين هكا، كاين هاد الغوز بارد، كاين هادي، كاين لو روج، كاين حتى لو غري البنات فيها حتى لو غري. كولفي كاينين لي تاي فيهم البنات. كاين الابيض الخضر غري توت لي كولور كاينين فيهم. هما هادو un petit garçon, c'est mélange. Des chaussettes. Il faut que je les fasse tout. Il y en a plusieurs. تقصر البنات كبار ديال الوليدات الصغار. كاين حتى هادو tous la même prix. فوالا البنات لو بري ديالهم. فوالا لي بارفان البنات اللي كاينين هما هادو. نفضل نوريكم هكا اش كاين هنايا. هادي كاينه هادي كاينه هادي كاينه هادي كاين هذا البنات ابخي شامبون. فوالا لي بري ديالهم. وهاش كاين البنات صافي هكا ندير الكولوار البنات 6€. كاين 3 كولور. كاين هاد لا كولور كاينه هادي وكاينه هادي. كاين دي تاس كمسا غران 1€. سان غران تاس البنات. هنا تيوقف الفيديو ديالي وتنقول لكم السلام عليكم. والناس الجداد الناس القدام مرحبا بكم، والناس الجداد بنات مرحبا نتوما. والبنات ما تنساونيش لي لايك واللي ماشي ابوني بسلامه. الفيديو الجاي ان شاء الله، ونتمنى يعجبكم لي فيديو اللي تندير لكم.